الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير الخلق أجمعين سيدنا محمد. فيديو النهاردة يا جماعة على كيفية علاج الكحة. علاج طبيعي. علاج الكحة الناشفة أو الكحة الشديدة بمكون سهل جدا. زي ما انتم شايفين كده، دي الفتاية. كل اللي أنا هعمله إن أنا هقور الفتاية دي زي ما انتم شايفين كده. ده علاج للكحة الشديد يا جماعة والبلغم، وهنشوف ما هو السر في المكون ده او اللفتة اللي هي بعلاج شديد للبلغم، وعلاج شديد للكحة المصحوبة بالبلغم، وعلاج للكحة اثناء النوم. وصفة علاج للكحة الشديدة جدا. بعد ما انا حشت الغطا بتاع اللفتاية، انا بقور اللفتاية زي ما انتم شايفين كده. بحاول ان انا اعمل ممكن بمعلقة يعني. دي وصفة للكحة الشديدة ومعالجة الكحة الشديدة، كحة الاطفال او الكبار او كبار السن. علاج للسعال الشديد بالليل او الكحة الشديدة بالليل. يعتبر برضو النهاردة الوصفة بتاعتنا علاج للكحة المستمرة. بمجرد ما هتتناوليها ان شاء الله راح هتفرق معاكي خالص خالص. انا بحاول ان انا اطلع الدايرة بتاعتي. ممكن اطلعها بمعلقة، يعني مش لازم سكينة زي ما انتم شايفين كده اهو. برضو في كحة بتوقظنا عند النوم يا جماعة، برضو هيوقفنا. دي الوصفة بتاعت النهاردة هتوقف الكحة. وهنشوف ما علاقة اللفت بوقف الكحة وقفا نهائيا، او علاج الكحة علاج نهائيا. سبحان الله، مكون عندنا موجود في كل بيت. سبحان الخالق. انا بحاول ان انا اعمل دايرة في اللفتاية من جوه. دي لفتاية كبيرة شوية. برضو يعتبر علاج او تهدئة للكحة، الناس اللي عندها كحة شديدة خالص يا جماعة. دي حل للكحة الشديدة. وتعتبر علاج للكبار والصغار والرضع والاطفال وكله. بعد ما انا قورت اللفته بتاعتي كده، بعد ما قورت انا اللفته كده، هجيب جماعه حوالي كام معلقه من السكر. ادي معلقه، 2، 3. يعني هملى اللفته هملي اللفته بالسكر. وهبتدي اغطي اللفتايه كده زي ما انتم شايفين. انا غطيتها اهي، وهتركها في الاناء ده لحد بايت، ممكن اقل حاجه 3-4 ساعات. ويستحسن او يفضل جدا انك انت لازم تتركي الشكل ده او الفتاية زي ما هي كده لمده ليله كامله. بسيبها بالليل ليله كامله يا جماعه عشان تبقى فعالة جدا في علاج السعال الشديد او الكحة الشديدة، اللي هي الكحة ممكن تعلاج للكحة المصحوبة اثناء النوم. هترك انا اللفتاية لمدة ليلة كاملة. طب والقلب بتاع اللفتة اللي احنا قطعناه ده، انا هقطعه لقطع صغيرة او ممكن ابشره. واللفتة نفسها ممكن ابشرها، يعني ممكن ابشرها واحطها في طبق واحط عليها السكر. وهاجي هنزل عليها بعض من العسل الأبيض، وخاصة عسل الربيع مفيد جدا لعلاج الكحة. نفس الفعالية بتاعت السكر. هنزل معلقتين. هنزل معلقتين من العسل، وابتدي ان انا اقلبهم كويس باللفت. وهتركهم برضو لمدة على الأقل 5-6 ساعات او ليلة كاملة. وبعد كده هنشوف هنعمل ايه في الموضوع ده. اولا العسل واللفتة التانية هنشوف هنعمل ايه. تاني يوم بعد ما انا تركت العسل، لقيت المية بتاع اللفت مصر المية بتاعته اهي. وادي المية بتاعت اللفت بالعسل اهي. وهنشوف اللفتاية التانية. وادي اللفتاية التانية زي ما انتم شايفين كده. بصوا كده،
قلبها بيبقى كله ميه اهو اهو. جميلة جدا المية اللي فيه ده يا جماعة، بتخلصنا من السعال الشديد أثناء النوم، أو السعال الشديد بالليل، أو ضيق التنفس أثناء النوم. علاج نهائي. سبحان الله، سبحانك يا رب فيه. وهنلاقي كمان في الطبق نفسه تكونت بعض من قطرات الماء. هبتدي ان انا المية سواء المية اللي في اللفتاية نفسها او المية اللي في الطبق دي، هاخد منها كل يوم بعد الغداء او بعد الثلاث وجبات، بعد الفطار والغداء والعشاء، معلقة بعد الاكل يعني، لمدة 3 ايام، سواء هنا او هنا. وممكن ابدل السكر اللي في اللفتاية نفسه، ممكن كنت بدلته بعسل، كام معلقة عسل، او عبي اللفتاية نفسها عسل مع عسل ابيض، او عسل فصل الربيع بالذات، هيديني نفس النتيجة. وهيتكون عندي سبحان الله، هيتكون عندي سيرب كده، او زي ما انتم شايفين كده. ده علاج نهائي للكحة. اتمنى ان الوصفة تكون عجبتكم، وممكن تستخدموه، امن جدا لاستخدامه للاطفال والكبار والحوامل كله، لان النفط ده حاجة طبيعية يا جماعة. ده دي وصفة طبيعية مجربة، وبالذات معروفة في الشام جدا يعني. وصفة شامية سبحان الله. سر في سر اللفت والسكر، او سر اللفت والعسل. ممكن كمان احط فصين توم جوه اللفتة، او التوم برضو فعال جدا. وممكن احط قرنفل، بيبقى اكثر فعالية وبيزود المناعة جدا. اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. وفي النهاية واتمنى تتخلصوا كلكم من الكحة المستمرة للأبد إن شاء الله. وفي النهاية أتمنى المشتركش في القناة يشترك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.